هلا. ها. وين اللي قلت لك انا عيد؟ وش اللي وين قلت لك؟ الحواله ما جات. اي حواله؟ الحواله خويك. ايه، دقيقة بس، دقيقة بس. شغل شغل، دقيقة دقيقه، قلنا لك خويك الحل الحواله اللي يوزع سيارات على حساب، ربحت انت سيارة وربحت، وين حقي؟ انا ابي اخذه. مالك حق عنده، مالك حق لي عنده. حق وياخذه طرق على خشمك وياه. تعرف، انا يوم قلت له امس، انا قلت له يعني انه يقول انه يبي 1500 عشان غسيل السيارة وكذا، وش عارف ايش قال لي؟ ايش قال لك؟ قال لي ان واحد مثل ابو عمره يغسل سيارة مثل G Class، هذه ترفع من قيمته. خيسي، انا عندي لكزس ارنوبه تنقص كل يوم، وهذا انا ارفع من قيمته، مو ذاك تبي ترفع من قيمته بنت الجي. اسمع. سم. ترى انا والله العظيم ما اوصلك كنت وتعداك وهو وياه، يوصلك شيء يوصلك ويتعداك وانت وياه. انت دستني لي طرف. جي جي جي، دستني لي طرف، والله ما اخليكم. محامي محامي. انت سوالف، ما تعرف تسولف، تهددنا، تهدد بمحامي. تطنز علي، يعني انت نسيت روحك بالعنق، انت ماشي ما تعرف تمشي. محامي. الموضوع كبر. هذا المحامي. هذا المحامي. انت وشو بالضبط عشان احنا نفهم؟ انت وشو؟ انت حلاق ولا سواق ولا وش باقي ما شغلك ذا؟ كل حاجه. كل شيء صالح، كل شيء يشتغل. إيه. صالح، المرفع موجوده. ليش؟ المرفعه. اوف. كبير فيها مرافعه يا معلم. قل حق السبلان مرفع للشكوى اللي بنقدم حق شو اسمه. أن موكل الموقر أوه. تعرض إلى ظلما شديدا، الله، وأن موكلي ظلم ماديا ومعنويا، وأن موكلي المعروف عنه بالطيبة والأمانة والوجه وشو البشوش امانه ذا؟ بايق علي 500. بالطيبة شلون؟ والكرم. ايه. المعروف عنه بالطيبة والكرم والوجه البشوش. لحظه، اسمع. وش اللحظة اللي بلهجية العرفة عنهم بالطيبة؟ اي، وبعد؟ والوجه البشوش. وين بشاشة الوجه ذا؟ امه ما تطل في وجهه. ابو نخنوخ، هذا مو بشغلك. ومعروف عنه بالكرم الشديد. اصبر اصبر. واقف يا اسطى، كرم ايه؟ شديد. ده. وبناء لحظة، منو الكرم الشديد؟ انا مين؟ كمل كمل. نطلب بالتعويض المادي والمعنوي لموكلي. باقي شيء؟ بس. الحين انا بس اسالك، بس هو الحين الكرم الشديد، الكرم الشديد هو هذا؟ بشاشة الوجه لموكلي. بشاشة ايش؟ الوجه. يا اخر مره يوم انشغلك حلاق اعطاك حسابك. قال لي بعدين. محامي ابن محامي. والكرم الشديد. والوجه البشوش لموكل. تفضل تفضل استاذ صالح، تفضل. الله ينور عليك يا اسطى، مرافعه ما. والكرم الشديد. والوجه البشوش. الحين في الاجتماع.